اصطدام قطارين وخروج 3 عربات عن القضبان في مركز طهطا بمحافظة سوهاج، وإعلان الطوارئ وتوقف السكة الحديد، وبيان عاجل من وزير النقل كامل الوزير بسبب ارتفاع الضحايا. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. السيسي دفع من ماله الخاص. أسامة الأزهري يستعرض جهود عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية في مشكلة الغارمات، والحكومة تدعو إلى تقليل الأهالي من تكاليف الزواج. إليكم تفاصيل هذه النشرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم من جديد في نشرة إخبارية سريعة تخص الشعب المصري والوطن العربي، ولكن قبل البدء نرجو حضراتكم بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات والإعجاب بالفيديو. عاجل اصطدام قطارين وخروج 3 عربات من القضبان في مركز طهطا بمحافظة سوهاج وارتفاع الضحايا. إليكم التفاصيل. الصور الأولى لحادث تصادم قطارين على شريط السكة الحديد، وجاري انتقال المسؤولين لموقع الحادث، ولم يتم التأكد من وجود ضحايا كثيرة أم قليلة. وتلقت الأجهزة التنفيذية وهيئة السكة الحديد بلاغا بوجود حادث تصادم قطارين وجاري اتخاذ اللازم. وبحسب مصدر للسكة الحديد توقفت حركة المسير لوجه بحري للقطارات نظرا لحادث بقطار 157 المميز واصطدامه بقطار مكيف في سوهاج، وسنوافيكم بالتفاصيل بعد قليل. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. وننتقل بحضراتكم إلى الخبر التالي. السيسي دفع من ماله الخاص. أسامة الأزهري يستعرض جهود حل مشكلة الغرامات على يد الرئيس عبد الفتاح السيسي. إليكم التفاصيل. كشف الدكتور أسامة الأزهري مستشار رئيس الجمهورية للشؤون الدينية أحد علماء الأزهر الشريف كيف أنهى الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية مشكلة السيدات الغارمات من خلال المجلس الاستشاري لرئاسة الجمهورية. وقال الأزهري في تصريحات خاصة له إن الرئيس عبد الفتاح السيسي وجه بمعالجة جذرية لقضية الغرامات منذ سنوات، ودفع من ماله الخاص مبلغا لكل سيدة غارمة، وتوجهنا إلى أكثر من سجن وتم الإفراج عن عدد كبير من الغارمات. وأضاف أن علاج جذور مشكلة الغرامات عدم المغالاة في المهور وتكاليف الزواج، وأن المبالغة في تكاليف الزواج ظاهرة مقلقة ويترتب عليها آثار في غاية الضرر، مشيرا إلى أنه لا يجب النظر للسيدة الغارمة العائدة إلى منزلها بنظرة غير عادية، لافتا إلى أن من واجبنا جميعا مد يد العون لسيدات مصر، خاصة الفئات الأولى بالرعاية، لعودة السيدات لأسرهن وأبنائهن. ونوه أن سبب دفع تكاليف الزواج هو ابتعاد الناس عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأمره بالتيسير فيها، حيث قال إن أقلهن مهرا أعظمهن بركة، مشيرا إلى أنه يجب علينا أن نستشهد بالشريعة والأحاديث في تحديد تكليف بالزواج، حيث ابتعدنا عن تلك الأحاديث وعليه انتشرت تلك الأفكار والأمور، مشددا على أن هذه الظاهرة تسببت في تأخر أو عزوف الشباب عن الزواج، وأيضا تسببت في مشكلة الغارمات. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. فيديو صادم لشاب يرتكب فعلا فاضحا أمام فتيات بقطار الصعيد. وأعلنت وزارة الداخلية إنه في إطار جهود الكشف عن ملابسات تداول مقطع فيديو على أحد المواقع الإلكترونية على شبكة المعلومات الدولية على الإنترنت، يظهر خلاله أحد الأشخاص أثناء قيامه ببعض الحركات المنافية للآداب العامة لأحد قطارات الصعيد أمام بعض الفتيات. فقد تم إجراء التحريات وجمع المعلومات، وتمكنت الأجهزة الأمنية من تحديد هوية الشخص المشار إليه بمقطع الفيديو، وتبين أنه عامل بإحدى الجامعات مقيم بمحافظة قنا. وعقب تقنين الإجراءات تم ضبطه بمواجهته اعترف بارتكاب الواقعة. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. فيديو صادم لشاب يرتكب فعلا فاضحا أمام فتيات بقطار الصعيد. وأعلنت وزارة الداخلية إنه في إطار جهود الكشف عن ملابسات تداول مقطع فيديو على أحد المواقع الإلكترونية على شبكة المعلومات الدولية على الإنترنت،
يظهر خلاله أحد الأشخاص أثناء قيامه ببعض الحركات المنافية للآداب العامة لأحد قطارات الصعيد أمام بعض الفتيات، فقد تم إجراء التحريات وجمع المعلومات، وتمكنت الأجهزة الأمنية من تحديد هوية الشخص المشار إليه بمقطع الفيديو، وتبين أنه عامل بإحدى الجامعات مقيم بمحافظة قنا. وعقب تقنين الإجراءات تم ضبطه ومواجهته، اعترف بارتكاب الواقعة. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. فيديو صادم لشاب يرتكب فعلا فاضحا أمام فتيات بقطار الصعيد. وأعلنت وزارة الداخلية إنه في إطار جهود الكشف عن ملابسات تداول مقطع فيديو على أحد المواقع الإلكترونية على شبكة المعلومات الدولية على الإنترنت، يظهر خلاله أحد الأشخاص أثناء قيامه ببعض الحركات المنافية للآداب العامة لأحد قطارات الصعيد أمام بعض الفتيات، فقد تم إجراء التحريات وجمع المعلومات، وتمكنت الأجهزة الأمنية من تحديد هوية الشخص المشار إليه بمقطع الفيديو، وتبين أنه عامل بإحدى الجامعات مقيم بمحافظة قنا. وعقب تقنين الإجراءات تم ضبطه ومواجهته، اعترف بارتكاب الواقعة. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. فيديو صادم لشاب يرتكب فعلا فاضحا أمام فتيات بقطار الصعيد. وأعلنت وزارة الداخلية إنه في إطار جهود الكشف عن ملابسات تداول مقطع فيديو على أحد المواقع الإلكترونية على شبكة المعلومات الدولية على الإنترنت، يظهر خلاله أحد الأشخاص أثناء قيامه ببعض الحركات المنافية للآداب العامة لأحد قطارات الصعيد أمام بعض الفتيات، فقد تم إجراء التحريات وجمع المعلومات، وتمكنت الأجهزة الأمنية من تحديد هوية الشخص المشار إليه بمقطع الفيديو، وتبين أنه عامل بإحدى الجامعات مقيم بمحافظة قنا. وعقب تقنين الإجراءات تم ضبطه ومواجهته، اعترف بارتكاب الواقعة. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. فيديو صادم لشاب يرتكب فعلا فاضحا أمام فتيات بقطار الصعيد. وأعلنت وزارة الداخلية إنه في إطار جهود الكشف عن ملابسات تداول مقطع فيديو على أحد المواقع الإلكترونية على شبكة المعلومات الدولية على الإنترنت، يظهر خلاله أحد الأشخاص أثناء قيامه ببعض الحركات المنافية للآداب العامة لأحد قطارات الصعيد أمام بعض الفتيات، فقد تم إجراء التحريات وجمع المعلومات، وتمكنت الأجهزة الأمنية من تحديد هوية الشخص المشار إليه بمقطع الفيديو، وتبين أنه عامل بإحدى الجامعات مقيم بمحافظة قنا. وعقب تقنين الإجراءات تم ضبطه ومواجهته، اعترف بارتكاب الواقعة. نسأل الله السلامة يا رب العالمين. فيديو صادم لشاب يرتكب فعلا فاضحا أمام فتيات بقطار الصعيد. وأعلنت وزارة الداخلية إنه في إطار جهود الكشف عن ملابسات تداول مقطع فيديو على أحد المواقع الإلكترونية على شبكة المعلومات الدولية على الإنترنت، يظهر خلاله أحد الأشخاص أثناء قيامه ببعض الحركات المنافية للآداب العامة لأحد قطارات الصعيد أمام بعض الفتيات، فقد تم إجراء التحريات وجمع المعلومات، وتمكنت الأجهزة الأمنية من تحديد هوية الشخص المشار إليه بمقطع الفيديو، وتبين أنه عامل بإحدى الجامعات مقيم بمحافظة قنا. وعقب تقنين الإجراءات تم ضبطه ومواجهته، اعترف بارتكاب الواقعة. نسأل الله السلامة يا رب العالمين.